السلام عليكم، جيسبر راكم في احسن الاحوال ديالكم. اليوم جيتكم مستمره معكم في هذه السلسله ديال لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان. كنشكركم بعدا بزاف على لا رياكتيفيتي اللي كنتو درتو في لا فيديو اللي دازت. اللي مازال ما شافش هذيك لا فيديو راه غيلقاها في صندوق الوصف وفي اول تعليق. دونك غادي نستمر معكم في هاد التصحيحات ديال الامتحانات. اليوم جيتكم باش نقول لكم الا ما بغيتوش تضيعوا 10 النقاط ديالكم في الفرنسي اجي نوريك كيفاش دير. دونك اهم حاجه اللي غتخدم عليها باش ما تضيعش دي بوين هي ليتود دو تكست، لا كومبريهنسيون دو تكست. الا غتخدم عليها مزيان غادي تربح 10 نقاط ديالك في يديك. تبقى لك 10 نقاط ديال لا برودكسيون اكريت غادي نخدموا عليها ان شاء الله من بعد. دونك هذا الامتحان اللي اختاريت اليوم نخدموا معكم عطاوه لهم على لو troisième chapitre. لو troisième chapitre حنا تا هو شفناه ديجا، درنا اون فيديو على لو troisième chapitre شرحناه مزيان كما ينبغي. غادي تلقاو حتى هو الرابط ديالو في صندوق الوصف وفي اول تعليق. Voilà, donc on va commencer. Alors la première question هنا هي compléter le tableau suivant. و le tableau suivant اشنو عطاوهم فيه؟ فوالا دونك عطاوهم شكون هو لوتور، اش من سيكل كتب فيه هاد لوفر، اشنو سميت هاد لوفر هذا، وشنو هو لو جونر ليتيرير. دونك هاد لي 4 كيسيون اي سون تري سامبل، اون ا ديجا فيو في ليكزامان اللي صححنا ديك المره. دونك لوتور هو فولتير، لو سيكل هو لو 18 سيكل مادام قلنا بان راه تكتب في 1759، لوفر سميتو كونديد او لوبتيميزم، و لو جونر ليتيرير ديال هاد لوفر هو conte philosophique. Douzou la question suivante. Relever les verbes de mouvement dans Candide et le sujet. يعني هنا غادي نجبدو les verbes الافعال ديال الموفمون ديال الحركه دون، وهنايا دي او ان تي بالنسبه للناس اللي ما عندهمش خبره ما كيعرفوهاش. دي او ان تي كتعني الذي او التي. دونك كانديد اي لو سوجي. دونك غادي نجبدو الافعال ديال الحركه اللي كان فيهم كانديد هو لو سوجي. Donc, pour faciliter la tâche de la correction, à chaque fois que une question qui a une relation avec le texte, le texte suivant. Donc, le texte, voilà. Donc, c'est le texte. Donc, تقدر هنا توقف سميتو لا فيديو وتقرا لو تكست على خاطرك، سينو تقدر تمشي لهذيك لا فيديو اللي ديجا انا مديره، او تجبد لو تكست الا كان عندك لو رومون في يديك. فوالا دونك هنا الكيسيون قال لك شنو هما لي فيرب دو موفمون، شنو هما افعال الحركه اللي كاينين اللي عندهم علاقه بكونديد، اللي كان فيهم كونديد هو لو سوجي. ملي كنقولوا كونديد هو لو سوجي يعني بحال مثلا كونديد بارتي، كونديد جوي، كونديد بارتا كونديد غانيا. دونك بحال هذاك il هو كونديد، يعني كونديد هو لو سوجي و لو فيرب كي سونسوي. دونك انا غنعطيكم هنايا ديريكتومون لا ريبونس. دونك عندنا باسا، وهاد باسا هادي الا قلبنا في لو تكست عندنا il passa par dessus، il passa par dessus. وعندنا s'enfuit le verbe s'enfuit، وعندنا le verbe arriva. Donc s'enfuit غتلقاوه مباشره في الدوزيام باراغراف اللي كتبدا كتقول كانديد s'enfuit au plus vite dans un autre village. Donc كانديد هرب بالزربه لوتر فيلاج. Donc s'enfuit راه كاينه كانديد s'enfuit au plus vite dans le plus dans un autre village. Et on a aussi arriva. Arriva في الدوزيام باراغراف غادي تبان لكم في الثروازيام لين ديال الدوزيام باراغراف هنايا في لو تكست اللي قدامنا راه عندنا arriva enfin hors du théâtre de la guerre. دونك دائما كنهضروا على كانديد. عندنا في الاول عندنا كانديد سونفي، لو فيرب اللي تابع الكانديد هو سونفي، وعندنا فيرغول arriva. دونك دائما كنهضروا على كانديد arriva. دونك لي فيرب اللي عندنا هنايا كي سون دي فيرب دو موفمون دو الحركه باسا s'enfuit arriva. Donc هذه لا ريبونس دو سيت كيسيون. هاد لا كيسيون اللي تي عليها نقطه. دونك هنا عرفنا لي فيرب دو موفمون. دونك هنا اون فا اسيي، علاش قلت لكم هنا بهاد لا فيديو هذا بهاد لو جونغ دي فيديو غادي تضمنوا ديك 10 نقاط ديالكم. علاش؟ حيت هنا غادي اون فا اسيي دو ديكورتيكي، كنحاولوا نفصلوا مزيان في لو تكست. دابا غندوزو لا troisième question. شنو تقول لك؟ تقول لك à quel temps ces verbes sont-ils؟ quelle est la valeur de ce temps؟ دونك هاد لي فيرب هادو اللي يلاه شفنا في الدوزيام كيسيون اللي تيقول لك passa s'enfuit arriva، قال لك à quel temps ces verbes sont-ils؟ هاد لي فيرب هادو فاش تكونجوغاو، فاش من طون تكونجوغاو؟ فاش كنقولوا arriva شنو هذا؟ سي لو باسي سامبل. دونك لو طون اللي هنايا اللي دات فيه لا كونجوغاسيون هو لو باسي سامبل. هنا غنقول لك quelle est la valeur de ce temps؟ alors هاد لو طون ديال لو باسي سامبل شنو الدور ديالو؟ هاد لو طون نورمالمون كيجي بروس، كيجيب لك شي اكسيون اللي كتجي على غفله واللي كتكون عندها اهميه. دونك هنا تيقول لك سي لو طون دو بروميير بلان دي زيفينمون امبورطون. دونك فيما تيكونوا دي زيفينمون امبورطون تيصرفوهم في لو باسي سامبل. فوالا دونك سي فيرب سون توس او باسي سامبل، سي لو طون دو بروميير بلان، يعني لو طون اللي كتكون عنده اهميه الاولى، يعني كيكون في الواجهه.
واللي كيعطينا اللي كيكون كيتعلق بدي زيفينمون كي سون امبورطون كنجيبوهم حنايا دون فاسون يعني كنكون مثلا كتكون مثلا لا ناراسيون بلان بارفي كيكون خدام كيدير لك لا ديسكريبسيون تيوصف لك هذه يوصف لك هذه يوصف لك حتى كيجيب لك شي اكسيون شي فيرب كيجيبوا لك بالباسي سامبل باش كيثير الانتباه ديالك بهذاك لو باسي سامبل باش كيبين لك بلي هاد لاكسيون راه جات على غفله مثلا وباش كيقول لك فوالا لامبورطونس ديال هاد ليفينمون وفوالا راه عنده واحد الاهميه كبيره هادشي فاش كيستعملوا لو باسي. Ensuite, la question suivante, c'est la quatrième question. Quel sentiment éprouve Candide face aux horreurs de la guerre? شنو هو داك الإحساس اللي حس بيه هو قدام داك الرعب ديال الحرب. Et comment se comporte-t-il? Justifiez votre réponse en citant le texte. أنا دائما تنحط le texte devant vous pour faciliter la tâche. هذا هو le texte. Donc هنا غادي نحاولوا نجبدوا اولا نعرفوا شنو هو لو سنتيمون اللي كيحس به كانديد. دونك هنا كانديد ديجا مادام قلنا هو بحال دابا هنا tel qu'il n'y en ait jamais en enfer les canons en vettra la baïonnette fut aussi. Voilà, donc هنا قال لنا Candide qui tremblait comme un philosophe se cacha du mieux qu'il put pendant cette boucherie héroïque. Donc qui tremblait يعني qui تزعزع ou se cacha كيتخبى. Ça veut dire هنا لو سونتيمون اللي عنده شنو هو الخوف la peur. Donc la réponse là غتكون la réponse هنا لو سونتيمون ديالو هو la peur. Donc Candide a peur. اللي كتسمع il tremblait il se cacha ça veut dire هو il a de la peur. Donc Candide a peur ou bien sûr هنا كما قلت لكم la citation هي il tremblait se cacha du mieux qu'il put il s'en va غادي يهرب il prit le parti d'aller raisonner ailleurs des effets et des causes. وهذه كاينه في لو تكست الجمله هذه ديالت il s'en va donc il prit le parti d'aller raisonner ailleurs des effets et des causes. Donc voilà, donc on a le sentiment c'est quoi? C'est la peur. Comment se comporte-t-il? Donc il tremblait, il se cacha كيقلب على فين يتخبى. Justifiez votre réponse en citant le texte. فاش قلنا trembler قلنا se cacha du mieux وقلنا il s'en va il prit le parti d'aller raisonner ailleurs des effets et des causes. هادو كلهم كلمات او جمل اللي خديناهم من لو تكست. من بعد هذا cinquième question قال لك quel temps est utilisé pour rapporter toutes ces horreurs et quelle est sa valeur. دونك قلنا فاش كتكون لا ديسكريبسيون فاش كيكون يلا كيرابورطي لك يلا كيعاود ليك على هذوك لي زورور اش كيستعمل l'imparfait. دائما لا ديسكريبسيون كيكون فيها l'imparfait. دونك هنايا l'imparfait de l'indicatif domine dans ces passages. Donc c'est l'imparfait qui domine. C'est le ton de la description. دائما لا ديسكريبسيون دائما عقلوا على خوتي الوصف كيدار بلامبارفي. دائما الوصف كيدار بلامبارفي. Alors هذا c'est un ton de l'arrière-plan. Donc, on va par opposition au passé simple qui est un temps du premier plan. Donc, le temps de l'arrière-plan ou l'imparfait. Donc, فاش كنقولوا dernier زعما كاين l'arrière-plan زعما كاين اللي كيكون في اللور يعني داك لو طون اللي كيكون في اللور ديال القصه ولو طون اللي تيكون لقدام في القصه هو لو باسي سامبل. يعني كيكون مثلا لوتور كيكون هو اللي كيهضر خدام كيكتب كيدير لك لا ديسكريبسيون هذه هكا هذه هكا هذه هكا هذه هكا شويه كيدخل لو باسي سامبل. علاش كيدخل لو باسي سامبل؟ باش كيجيب لك هذيك لاكسيون وكيحطها لك هي اون بروميير ليو. Voilà, donc هذا هو الدور ديال l'imparfait والدور ديال le passé simple. Ensuite, قال لك après avoir vu les horreurs de la guerre, quelles sont les préoccupations de Candide. دابا هاد كونديد هذا مني شاف هذوك لي زورور وداك الرعب وداك المصائب اللي كاينه في ديك لاغير في الحرب اشنو هما لي بريوكوباسيون ديالو. كنقولوا بريوكوباسيون ديالو زعما كاين شنو هما الحوايج اللي كانوا شاغلين الاهتمام ديالو اللي كانوا هما الاولين عنده في الاهتمامات ديالو. دونك واش كان كيدير؟ دونك هنا قلنا malgré toutes ces horreurs Candide pense à qu'une agente. كان واخا هكاك كان دائما كيفكر فيها. غادي يذكرها في لو ديرني باساج شيرش وكان دائما il cherche un endroit où il sera bien traité. وخصو يقلب على شي بلاصه اللي غادي يكون فيها مرتاح. Ses préoccupations semblent personnelles. Donc les préoccupations ديالو قدام هذاك الحرب كان surtout personnel. كان كيفكر في راسو اكثر. كان كيفكر انه يهرب لشي بلاصه اللي غيكون مرتاح فيها وكان كيفكر في كونه غاوند اللي هي لي مونت ديالو. Donc il semble peu affecté parce qu'il a vu. Donc كان كيبان لنا بانه شويه يعني كيهتم اكثريه بالحوايج اللي كيخصو هو يعني شويه لي با ترو افيكتيف داكشي اللي طاري في الحرب. دونك هو خاصو يقلب على فين يهرب وخصو يفكر في هذيك لي مونت ديالو. Voilà. La question suivante قال لك relever les groupes nominaux décomptant les morts. Donc هنا غادي نجبدوا دوك الكلمات او دوك المجموعه الكلمات اللي كيديروا اللي كيحسبوا لنا عدد الموتى.
اللي كيحسبوا لينا عدد الموتى. قال لك 6000 اوم، دونك كاينه كلمه 6000 اوم، كاينه 9 à 10000 كوكا، 9 هنا كنجبدوا الارقام 9 à 10000 كوكا كنجبدوهم من لو تكست، وكاينه كيلكو ميليي دوم، وكاينه اون ترونتين دو ميل ام. دونك هادو كاملين سو سون دي جروب نومينو اللي كيعطيونا العدد اولا الارقام. اون فا فوار دابا لا كيسيون سويفونت، غيقول لك لي شيفر دوني سونتيل بريسي، كيس كي لو مونطر، واش هاد لي شيفر اللي عطاونا واش كانوا بريسي ولا كانوا امبريسي، وباش عرفناهم بانهم كانوا بريسي ولا كانوا امبريسي. الوغ لي شيفر دوني سون امبريسي. علاش سون امبريسي؟ حيت ما كيعطيكش الرقم اكزاكت، بحال مثلا كوم لو مونطر لي زادفا عندك ا بو بري، environ, quelques, le tout، فهمتيني؟ دونك هادشي علاش كنقولوا سون امبريسي، ما كانوش ارقام مضبوطين بريسي. دابا غنشوف واحد الحاجه مهمه وهما لي فيغور دو ستيل. هاد لي فيغور دو ستيل ضروري هما كيطرحوهم في الامتحان. غايقول لك هنا كيل فيغور دو ستيل سون امبلويي دون سي فراز. دونك غادي يعطيونا واحد لي فراز وحنا غادي نعرفوا كل فراز فيهم اشنا هو لو فيغور دو ستيل اللي مستعمل فيها. غنشوفوا لا فراز الاولى الا عطاوك بوشري ايرويك، بوشري ايرويك، اشنو تفهم اشنو هو لو فيغور دو ستيل اللي تستعمل في هذه الجمله ديال بوشري ايرويك. بوشري ايرويك، شوف مجزره بطوليه، يعني مجزره بطوليه راه كلمتين متناقضتين، هذا راه الطباق، يعني كلمه اللي ما عندها حتى علاقه بالاخرى. هذا النوع ديال الفيغور دو ستيل كنسميوه اوكسيمور. هذا النوع ديال الفيغور دو ستيل كيتسمى اوكسيمور. ولا تذكرتوا معايا خوتي فاش ذكرنا لوطو دافي، هذاك لو باساج اللي ذكرت فيه اوتو دافي اللي هو لو 6 باساج يعني شابيتر 6، هنا ذكرت فيه حتى هو بال اوتو دافي. ولا رجعتوا معايا راجعوا لا فيديو ديال سميتو ديال باساج 6 رجعوا ليها، راني هضرت على هذه القضيه. بال اوتو دافي حتى هي اوكسيمور. علاش اوكسيمور؟ حيتاش كلمه زوينه مع كلمه خايبه، بحال هكا عقلوا عليها نتوما، كلمه زوينه مع كلمه خايبه كتعطينا اوكسيمور. بحال دابا مزاره مع بطوليه، كلمه زوينه كلمه خايبه اللي هي مزاره مع كلمه زوينه اللي هي بطوليه، دونك هذا اوكسيمور. عاوتاني بال اوتو دافي، كلمه زوينه اللي هي بال مع كلمه خايبه اللي هي اوتو دافي اللي هي الحريق، وهذا كتعطينا اوكسيمور. دونك هذا هو الاوكسيمور، كنديروا كلمه زوينه مع كلمه خايبه، كلمه عندها معنى زوين مع كلمه اللي عندها معنى قاصح وصعيب. الفيغور دو ستيل اللي طلبوا منا عاوتاني نعرفوها شنو هي في الجمله الاخرى، قال لك هاد الجمله حتى هي كاينه في لو تكست. ensuite la mousqueterie ôta du meilleur des mondes environ 9 à 10 000 coquins qui ont infecté la surface. هنا قال لك هذيك اوطا مسطر لك عليها، هذيك اوطا اش من نوع ديال الفيغور دو ستيل هذا. ensuite la mousqueterie ôta du meilleur des mondes. هاد الفيغور دو ستيل اخوتي سميتو لوفيميزم. هذيك كلمه اوطا اللي تستعملت تما هذا كيتسمى لوفيميزم. وانا غنشرح لكم شنو هو لوفيميزم. لوفيميزم اخوتي سي اون فيغور دو ستيل qui consiste à atténuer, atténuer l'expression de faits ou d'idées considérées comme désagréables dans le but d'adoucir la réalité. بمعنى حنا باش كنقصوا من لا غرافيتي، من لا دانسيتي، من لو ديزاغريابل، من الشناعه ديال ديك ليكسبرسيون، باش كنهدنوا منها كنستعملوا كلمه اللي ماشي هي اللي كان خاصها تستعمل. كنستعمل واحد الكلمه باش كتنقص شويه، بحال دابا فاش قال لك ensuite la mousqueterie ôta du meilleur des mondes environ 9 à 10 000 environ. هنا كلمه اللي كتبين لك اللي قلنا قبيله ديال امبريسي environ 9 à 10 000 coquins qui ont infecté la surface. دونك كلمه اوطا هنايا نقصات شويه من الفظاعه ديال التعبير، حيتاش اوطا بحال قلنا اونلفا يعني خرجات، يعني هذيك المزاره او داك الحرب وداك الشيء خرجات لينا دو ميور دي موند انفيرون 9 ا 10 000، يعني واحد من 9 حتى ل 10000 ديال الموتى خرجات لينا. دونك كلمه اوطا يعني بحال خفات، راه هادشي اللي طرا خرج لينا، بحال عطانا باغ كونسيكونس، يعني بحال خفوا من التعبير فداروا كلمه اوطا. لوطور فولتير دار كلمه اوطا باش يخفف من التعبير. من بعد بالنسبه لهذيك meilleur des mondes هذا كيتسمى لونتي فراز. ne peut être celui où tant de gens meurent, le meilleur des mondes, meilleur des mondes. وهنا لونتي فراز اخوتي c'est l'utilisation d'un mot d'une locution dans un sens contraire au sens véritable par ironie ou par euphémisme. دونك كنستعملوا واحد الكلمه في واحد البلاصه بواحد لو سونس اللي هو كونترير بالعكس ديال لو سونس الحقيقي. يا اما كنديروا هاد القضيه باش كنستهزئوا، اولا كنديروا هاد القضيه باش نديروا لو فيميزم اللي قلنا باش كنهدئوا من الروع
ديال التعبير. دونك هنا فاش قال ميور دي موند، هاد ميور دي موند راها اونتي فراز، يعني دارت هنا باش تهدن، باش تنقص من الفظاعه ديال داك المشهد ديال الموتى. ميور دي موند راه ماتوا مساكن، لاش ميور دي موند راه ماتوا، فهمتيني؟ هنا قالك اوتا دو ميور دي موند سي بور اتينوي، باش ينقص من الفظاعه ديال التعبير. دونك عقلوا عليها مزيان اخوتي، لو فيميزم كيدار باش كنقصوا من الفظاعه. ودائما غادي تلقاو لونتي فراز مع لو فيميزم. دائما الجواب ديالكم غادي يكون فاش عطاكم بحال هكايا كلمه اللي محطوطه في معنى غير المعنى الحقيقي ديالها، دائما غادي تقولوا اوفيميزم وتقولوا حتى اونتي فراز، تقدروا تقولوهم حتى بجوج، راه بجوجهم صحاح. هنايا عندنا واحد التعبير اخر اللي قالك ا دي في éventrées après avoir assouvi les besoins naturels de quelques héros rondent les derniers soupirs. هنايا لي بوزوان ناتورال، حيت قالك لا دي في كانوا تما دي في ايفونتري اللي زعما كاين قتلوهم او شرقوا ليهم كرشهم، ابري زافوار اسوفي، من بعد ما اشنو داروا، من بعد ما شبعوا لي بوزوان ناتورال ديالهم، بمعنى من بعد ما داروا لهم لا فيولونس. دونك هنا باش بعد ما يقول لك راه ايزون تيتي فيولي ولا ايزون فيولي هذيك لي في، قال لك راه هما ايزون اسوفي، زعما كانوا شبعوا هذوك الاحتياجات الطبيعيه ديالهم. دونك هنا عاوتاني الى اتينوي، نقص من الرعب اولا من الفظاعه ديال التعبير. وهنا قال لك دو كيلكو هيرو، واش هادو دي هيرو، هادو اللي كيديروا لا فيولونس للبنات، واش هادو سو سون دي هيرو سون با دي هيرو. دونك هنا عاوتاني هنايا تعبير اللي ماشي في المحل ديالو. دونك هنا غادي يقول لك هذه سيت اون اونتي فراز، فاش تقول كيلكو هيرو نو سون با دي هيرو، هادو سون با دي هيرو. دونك هذه قلنا اونتي فراز، يعني هنا كانت اون ايروني. هنا ما كانش بالضروره اوفيميزم، ما دارتش هاد القضيه على قبل لوفيميزم، على قبل باش نقصوا من التعبير، ولكن دارت على قبل الاستهزاء منهم، على قبل ليروني. قلنا عليهم كيلكو هيرو، هيرو نتوما ابطال غير في البنات، تقدروا تديروا لهم هاد الشناعه هذه، فوالا. وهنايا لوفيميزم كان في لي بوزوان ناتورال. دونك كلمات فاش بعد ما يقول لك لا فيولونس قال لك لي بوزوان ناتورال، هنايا زعما مونطر دو كوا سون كابابل لي دي هيرو. دونك في لي بوزوان ناتورال كانت اوفيميزم، يعني استعملنا كلمه اللي ماشي في المحل ديالها باش نقصوا من الفظاعه ديال التعبير. ولكن في كيلكو ايرو كانت اونتي فراز، لان درناها باش نستهزئوا، يعني درنا كلمه ماشي في المحل ديالها باش نديروا الاستهزاء، ما يعرف ب لونتي فراز. Dernière question. En reprenant l'ensemble de vos réponses, mais aussi en relevant d'autres exemples dans l'ensemble du texte, dites ce que Voltaire pense de la guerre. Donc, من خلال هاد الأسئلة كلها اللي جاوبنا عليها، ومن خلال هاد التكست هذا كامل اللي قرينا، شنو هو كيفاش كيبان لينا حنايا فولتير كيفاش كيشوف الحرب، يعني كيفاش الرأي ديال فولتير في الحرب. وهنا مادام هضر على لوغور، هضر على سميتو، هضر على لا فيولونس، هضر على كاع هذوك الحوايج الخايبين اللي كاينين في الحرب. دونك هو راه كيشوف الحرب بواحد النظره اللي خايبه، بيان سور كيشوف الحرب بواحد النظره خايبه. دونك هنا شافها بالاتروسيتي، عطاها بوشخي ايرويك، مزاره بطوليه، عطاها كاينه لا تراجيدي، يعني كاينه الدراما، لابسورديتي، كاين هنايا الاجرام، كاين التعذيب، لا تورتور، كاين لوغور، كاين الرعب، لا ستوبيديتي. دونك كاع هاد المعاني هادو حاول فولتير باش يوصلهم لينا من خلال السرد ديالو لهاد القصه، حاول باش يوصل لنا هاد المعاني هادي على الحرب. دونك جوسكيسي كنتمنى تكونوا شديتوا مزيان هاد لا فيديو هادي، شديتوا فيها مزيان كيفاش تجاوبوا على لي كيسيون، كيفاش تحاولوا انكم تفهموا مزيان لي كيسيون، وكيفاش تقدروا انكم تضمنوا هذيك لي دي بوين من خلال الريبونس على هاد لي كيسيون. علاش؟ حيت هنا كيكون كلشي انطلاقا من لو تكست، ولو تكست كيكون قدامك وعندك، وانت ديجا قاري هذاك الشيء، قاري ديجا، قاري في الدار، ديجا مصنت لي فيديو اللي انايا درت ليك، ديجا عندك عليه فكره، عاوتاني في الامتحان كيعطيوه لك قدامك تشوفوا. دونك هنا راه يستحيل تضيع هذيك 10 نقاط، ما خاصكش تضيع هذيك 10 نقاط ديال étude de cas. Donc je vous remercie infiniment pour votre attention. ان شاء الله لي دي بوين الاخرين ديال لا برودكسيون اكريت مازال ان شاء الله غادي نصايبهم لكم باش نوريكم كيفاش تخدموا لا برودكسيون اكريت. مازال غادي نديروا عاوتاني فيديو اخرى على ليتود دو تكست باش تضمنوا مزيان هذوك لي دي بوين ديالكم. ما تنساوش كليكيو على لو بوطون روج سابوني، تخليوا لي التعليقات ديالكم في ماشي صندوق بلاصه، تخليوا لي التعليقات ديالكم في بلاصه ديال التعليق بيان سور، ديروا جيم وتبارطاجيو بيناتكم هذا الفيديو. نتمنى لكم حظ موفق. كنقول لكم ما تنساوش تقولوا نهار الامتحان ربي يشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يسر ولا تعسر. لا اله الا الله محمد رسول الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.